حاجة واحدة لو عملناها هتغير كتير في أطفالنا، وكمان هتسهل علينا تربيتهم. أكتر مشكلة بتقابلنا مع أطفالنا في رحلة تربيتهم هي إنهم ما بيسمعوش كلامنا، فعاوزين حل في إنهم يسمعوا كلامنا بدل المناهدة كل شوية. طب ما تيجوا نجرب، بدل الأوامر ويلا اعمل ده والبس ده وكل ده دلوقتي وتعالى هنا وما تلعبش هنا تاني، ما تيجوا نطول بالنا شوية على الأطفال ونسمع هم عاوزين ايه، وزي ما احنا عاوزينهم يسمعوا كلامنا نجرب احنا كمان نسمع كلامهم ونوصل لحل وسط، أو باختصار نربي أطفالنا على لغة التفاوض بدل الإجبار. على سبيل المثال، لو الطفل بيتفرج على التلفزيون وبقوله يلا اقفله وتعالى، فطبيعي هيقولي لأ. لكن لو جربت وقلتله قدامك قد ايه ونقفل التلفزيون وتستنى تسمع رده، ولو انت حتى موافقتش عليه قوله حل تاني وتوصلوا لحل وسط وتبقوا انتم الاتنين ملتزمين بيه، صدقوني هتلاقوا استجابة كويسة جدا من طفلكم. ومرة في التانية ومع تكرار المرات الطفل هيتعود على وجود لغة تفاوض توصلكم انتم الاتنين لحل يرضيكم، وده من غير إجبار ولا أوامر ولا تهديد بعقاب ولا عصبية. وخدوا بالكم إن الطفل اللي دايما بيسمع الكلام من غير أي مناقشة بيكون حاجة من الحاجتين دول، وللأسف الاتنين أسوأ من بعض. يا إما ما بيكونش له رأي خالص ومبيعرفش يبقى قائد، والخطورة كمان إنه بيتعود يسمع كلام أي حد، يا إما ما بيكونش مقتنع باللي بيعمله ودايما رأيه كبته جوه نفسه.